ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. وحشتوني. النهارده باذن الله هنعمل اكله حلوه. لو انت محتاره ومش عارفه تعملي اي حاجه هتعملي الاكله دي ان شاء الله. هي سهله ومش مكلفه قوي، وهي الحمام الكذاب او الوراك المخليه. الحمام الكذاب بتروح عند الفرارجي تقول له عايزه وراك بس مخليه، انت تخليها لي عشان اعملها حمام كذاب. زي ما حضراتكم شايفين كده مفيهاش اي عظم ومخليه ونضيفه. بنجيبها نغسلها وننقعها في ميه بملح، وبعد كده نغسلها وننضفها زي ما انتم شايفين كده. دول 5 وراك، وانتي زي ما انتي ما عايزه. بتجيبي بعدد اسرتك. هنعمل دلوقتي ان شاء الله الرز بتاع الحمام. بس ما تنسوش تصلوا على النبي. بجيب لكل حمام او لكل ورك حبة على قد ايدي، زي ما انتوا شايفين كده. حبة على قد الايد كده، هم صغيرين مش بتملي الكف كله. انا جبت 5 حبات زي ما انتم شايفين كده. وهنحط في الحل حبة بصل متقطعين، بصلاية متقطعة وسط. وهنحط المادة الدهنية. المادة الدهنية عبارة عن سمنة أو زيت أو سمنة بلدي زي ما انتي ما عايزة، زي ما انتي ما حابة. وبنحطهم على النار زي ما انتم شايفين كده، ونقعد نقلب فيهم لغاية لما البصلة تدبل شوية كده. نكون غاسلين الرز، نحط الرز عليه ونحط الفلفل اسمر ونحط الملح ونقلبه. بعد ما نقلبه يا حبايب قلبي بنحط عليه ميه ونسيبه يستوي نص سوا، مش سوا كامل، ونطفي عليه. نيجي بقى يا حبايب قلبي ان الوراك طبعا زي ما انتم شايفينها كده. بجيب المدق بتاعي وافرده شويه مش قوي، فهدق زي ما حضراتكم شايفين كده. ايوه زي ما انتم شايفين كده بدق وهفرد. وبعد ما افرد هرجع لكم تاني اكون فردت ال5 قطع، بحيث ان انا اعرف احشيها. بقلبها على الناحية التانية زي ما انتم شايفين وادق فيها. هدق الكمية بتاعتي وارجع لكم تاني. طبعا بعد ما الرز استوى زي ما انتم شايفين كده هنحطه على جنب، وهنحشي بيه بعد ما يبرد. هنحشي بيه الورك. بس ما تنسوش يا حبايب قلبي تصلوا على النبي. زي ما انتم شايفين كده انا حاطه الورك بالظبط قدامي كده. احط فيه بالمعلقه الرز وهحشيه فيه. وبعد ما هو انا كده كده مش هحشي بايدي، فهو سخن عادي بارد عادي مفيش مشكله، بس انا كنت مستعجله فعملته سخن عشان اخلص. بحشي كده وهجيب الحروف بتاعتها، وعندي الخله بتاعت السنان هضمهم على بعض الاحرف، واجيب الخله بتاعت السنان وهقفل بيها. هوريكم انا هقفل ازاي. ما تنسوش يا حبايبي تصلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. ادي الخله بتاعت السنان هقفل بيها الاحراف، مش هخلي فيها ولا حته زي ما حضراتكم شايفين كده. ادي الخله. طبعا دي حته فلفل اسود فشلتها بعد ما خلصت الحماميه كده، او الورك بقى عامل زي الحمامه بالظبط. طبعا هجيب استريتش بعد ما قفلت الورك. هجيب استريتش وهلفه بيه، واحط الورك على اول الاستريتش، او يعني بعد الحرف بشويه كده، والفه عليه واحكمه حلو قوي بحيث ان هو ما يفكش وما يطلعليش رز. زي ما انتم شايفين كده بلفه من الجناب وبلفه من كل حته. طبعا هلف الكميه بتاعتي كلها وادي لفتها 5 تبريك، وهكون معلقه على ميه سخنه ومحطوط فيها ورق لورا، حبهان، قرفه، ملح، فلفل، بصلايه، طماطمايه. كل دوت بحطه فيها لما تغني. وبعد ما تغني هحط فيها الوراك زي ما انتم شايفين كده، واحط فيها الكميه بتاعتي واسيبها من نص ساعه
لساعة إلا ربع لو هي وراك كبيرة شوية تستوي على النار. بعد ما بتستوي بطلعها وافكها من الاسترتش بتاعها وبحط عليها صلصة زي ما انتم شايفين كده واحطها في الفرن. ما تنسوش يا حبايبي تصلوا على النبي. وبعد ما اتحمرت زي ما انتم شايفين كده عملت جنبها رز ابيض ولسان عصفور. وان شاء الله باذن الله يا رب يكون من اعجابكم، يا رب اكون ضيفه خفيفه عليكم واكون عند حسن ظنكم. واستنوني في جديد ان شاء الله باذن الله. بس ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك للقناه، فعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد باذن الله. واشوفكم على خير ان شاء الله. لو في اي تعليق اكتبوهولي او اي تعديل اكتبوهولي وانا همشي عليه باذن الله. انا ما بزعلش من اي تعليق. وان شاء الله اشوفكم في اكله جديده باذن الله.